فيديو جديد. طبعا اليوم الفيديو هذا الجزء الثاني، التكملة مال الجزء الاول، مول الحارث. سويت لكم فيديو سوقنا به بمول الحارث وراويتكم مول الحارث اللي بكربلاء. اللي ما شايف الفيديو راح احط لكم الرابط جوا بصندوق الوصف. هاي التكملة مالته، الغراض اللي اشتريتها من مول الحارث. راح هسه نفتحهن سويه ونشوف شنو اشترينا ونجربهن سويه. يلا نفتح. هاي اول شغله من جدار سنتر، هذا بالطبقه الارضي، هم صورت لكم اياه بالفيديو. راح اوريكم شنو اشتريت من عنده. طبعا مغيرين هم بهواية جدار سنتر، يعني ما كان هيك، مغيرين بهواية شغلات. اول شيء اخذت من عندهم هذا العطر My Story. طبعا هاي اكثر ريحه يعني شفتها وحبيتها، جربت test واخذت هذا. راح اقول لكم ايضا الاسعار على كل منتج. هذا سعره 14,000، هذا My Story 14,000. طبعا بنات ريحته كلش طيبة، ريحته، شوف هذا بس أبخ، ريحته ورد، حيل حبيتها اني، بس ما ادري والله اللي مجربه يقول لي يعني زين مو زين. قلت لكم هذا سعره 14,000. الشغلة الثانية اخذتها من جدار هذا القلم، هذا سعره 500، محدد شفه. هسه راح اجربه واشوف اقول لكم زين. لونات الصراحة اللون خرافي كلش على الشفه، حتى هو بهواي الوان، بس ما توقعت هيك الجودة مالته صراحة، كسعر ما توقعتها ابد. الشغلة الثالثة اللي اخذتها من جدار سنتر هاي العلبة، هاي كلها ب2000 هي وهاي جوا، يعني حسبي لها هاي 1000 وهاي 1000، يعني شايفين حلوات هذني، بس هذني بلاستيك مو قزاز، يعني خاف يسأل. هسه تقولوا ليش اخذتين؟ انا اخذت هاي مثلا وحده دا احط بيها بطل مال مكياج او العواد، عواد مال اذان، okay. وهاي ما اعرف والله راح اشوف شنو احط بيها، شوف يمكن اسويها على شكل يعني مال هذني اقلام وهيك شغلات. خلي اشوف والله، حاليا ما ادري، هاي يمكن ارجعها واعطيها لامي تستفاد من عندها بالمطبخ، خلي اشوف والله. اذا غير ظلت تتعارك، لا احطها للقطن لا احطها للفرج، فما ادري هسه عاد بعدين اشوف انا وياهن الصافه. بعد جدار ما اخذنا منه. هذا اشتريته من سمامو. طبعا هذني اكثر محلين انا احبهم صراحة، يعني من اروح في قبل اتوجه لهم. هذا اخذته من عندهم، هذا تشرشف مال الغطا مال الفراشة ده، يعني اسوي بيه كوبايتي، صراحة كلش حلو الخامة مالته. هذا اخذته ب7، موجود عندهم، مال نفر واحد مو نفرين. اخذت هذا اللون عجبني والله، قلت حلو يتحمل، يعني يتحمل الاوساخ. هاي راح اخليه هنا على قد غسله قبل. ما شاء الله الفواتير، فواتير الفواتير. بعد شنو اخذت من سما مول؟ اخذت هذا المرطب، خليني افتحه وياكم، مرطب مال الشفه هاي. ما اقول اني هاي ما يعني هذا اكو بالعسل، بس انا حبيت اخذه بالفراوله. طبعا من دا اخذ هذا المرطب صار وياي موقف، خل اسالف لكم اياه. انا اخذت من الغراض وحطيتهن لماما تحاسب، فماما جمعتهن، فالكاشير كان ازدحام عليه، فسوت ماما حطتهن. البنية سوت هاي بصف بدها تدفع، عجبها هذا اللي انا ما اخذته، ما بيها حيل ترجع وتاخذ من عنده. فاني رحت دا ادور لي على عطر ثاني، فاجت هي طلعت ما اخذته. قلت لها ماما وين هذا المرطب اللي انا ما اخذته بعد مرطب؟ كان قالت لي والله ماما ما ادري. شفت البنية مقابلي قلت لها هذا ما قلت هدى يعني ايش تسوي المشاكل هاي؟ عيف الموضوع. واحد جبت واحد وجيت، يعني قلت ما اخذ بمشاكل احسن لي. هذا هيك ينوخذ، بس هواي بي يعني اشكال واطعام، يعني بي بالبرتقال اشكال، بس بنات ما ادري ايش حبيته ماي يجنن. راح احط على الشفه واقول لكم صراحة ما توقعت هيك على الشفه، كلش حلو بنات صدق. اذا رحتوا وحتى سعره 2000 دينار، كلش حلو، بي هواي نكهات، يعني بي بالعسل هواي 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 صراحة، بس انا تدرون احب الفراوله فيجنن صراحة. اذا رحت مرت له اخذ لي غير نكهة. بعد ها اخذت هاي الرولف، سعرها تقريبا 3000، ما ادري ايش يكتبون 2750، هي 3 يعني خلاص كتبوها 2000 يعني، او قصدي كتبوها 3، ليش تكتبون 2750؟ okay هاي اللي انا ما استخدمها صراحة الوجه، استخدمها للجسم، يقولون زيل على اساس الخطوط الحمراء، بس احسها تشكشك يعني ما اعرف شلون. خلينا نشوف شلون استخدامها. هاي راوتكم سعرها، هم اخذتها صراحة. ها اخذت هذا، هذا اخذته على مود شنو؟ هذا سعره مبين قدامكم 3000. اخذته على مود الخشم. صديقتي نصحتني، قالت لي اكو هيك هيك غسول على مود الخشم ينظفه، على مود الرؤوس السوداء، فانا قلت خليني اجيبه واجربه، على اساس هاي تحطوا على خشمكم دائما، كل ما تغسلون بيها توخروا الرؤوس السوداء. فقلت ليش ما اجيبه اجربه، يعني اشوف شلون يعني يغسل، بس ما صراحة ما اعرف الطريقة مالته. هسه حشوفه اجربه، بس ما اعرف يعني هاي تفتح لو شنو بالضبط، ما ادري والله، شو ما ادري. هذا غسول ما اعرف شنو هذا، خلي اجربه واشوف. او ها منا يصير الضغط، oh my god، هاي يصير لي كارثة يا معودين، مالي خلق. تدرون انتم دائما اني وقت التصوير ما شاء الله صار لي كوارث. هاي اخذتها مال اظافر، تعرفون هاي سويت الاظافر سوالف هذني، اكو هواي انواع، بس والله حرت يا هي اخذها. هاي شلون تفتح؟ هاي شنو؟ فتحت، يعني هاي شنو نسدها؟ لا ما لها علاقة. شوف انا هاي بقيت لكم اياها، قلت ما اوخرها، اريد اجرب وياكم يعني، بس هاي تقص اللحم اللي منها، هاي هيك لحم هذا. شو والله هيك ما ادري شلون يلزموها والله، هيك يمكن او هيك يوخرون بها هذا اللحم الزايد. اخ يما، لا لا لا، فما بس ما اقدر اسيطر صراحة، الا يعني اقعد لها. هاي اخذتها ب2000، اي 2000 صحيح. هاي شوفوا سعرها 2000، هاي اخذتها 2000. اخذت هذا العطر، طبعا هم هذا عطر هواي جايبين من عنده، اول مرة اشوفه، بس حبيت شكله، قلت عم داخله وياي للدوام يعني للشغل، فيفيد يعني للشغل وهالشغلات. اطيب ريحه هي هاي اخذتها، اذا رحتوا السما مول خذوا من هاي العطر، ريحته طيبة صراحة. شو اسمه يعني ريحته طيب وحده بيهن، طيب صراحة الريحة مالته. هذا ب1000، اخذته ب1000. صراحة بضاعتهم حلوة، انا حيل احبها يعني بضاعتهم. اخذت هذا ال micellar عليه تخفيض 50%، هنا مو 25، اكو ب 500، ف 2000 اخذته، هو ب4 صراحة سعره. بس بنات صراحة هذا ال micellar ابد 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 ما استغني عنه، يعني صدق هذا انقاذ صراحة. فاذا لقيتوا من عنده هذا micellar، مو مزيل مكياج، micellar. يعني صراحة بنات هذا اعطوني اياه هديه، قلم يلا يفيد ما يصير له شغله. وهذا اخذته ب8، يعني اقل من 1000. كلينس مرطب امسح بيه، تدرون انا هواية انا ما امسح بيه وجهي صراحة، يعني امسح بيه مثلا الطاولات وهيك شيء، يعني في غرفتي. بعد اشتريت من عندهم، انا طبعا اروح لهم انقط قطة مو طبيعية. ايلاينر هذا اخذته 2000. بصراحة بنات لقيت tester مو جربته، فكان صدق صدق يعني كلش حلو. فهسه خليني افتحه وياكم. oh my god، yeah خليني اوريكم السواد مالته. طبعا سواده كلش حلو، ما راح يعني قد ما هاي علب ال micellar راح، صراحة حيل حلو هذه النوعية. هي هاي بالغزالة، بس انا عندي مثله، بس مو هيجي بهاي، يعني بهاي النوعية يعني زينة. بعد هاي نوع اول ما بديت اخذت منه بيه هاي القراصة، بس حسبت لي اياها ب1000. طبعا انا بشوف لكم الاسعار، يعني انا من تروحون ما احتاجت صراحة، عندي هواي قراصات، بس شو واحدة اختاريت يعني. واخذت من فلورما هاي مالتهم بعد ما كنت هاي من هذين الغراض اللي اشتريتهن. اختي ايضا اشترت يعني نفسي تقريبا، بس هنا هذا 92 واني 91، ما اعرف شلون، بس هواي النوعية كلش حلوة الفلورما. اتمنى عجبكم الفيديو. هاي والله مشتريات اللي اشتريتها، هذين كل الغراض يعني. بس الصراحة اكثر شيء عجبني، هسه انا بعد ما مجربة الغسول هذا، بس اكثر شيء عجبني مرطب الشفة، يعني كلش حبيته بنات، يعني ما ادري ادمنته ادمنته ادمنته. فبس والله، والعلب همات حلوة. اتمنى عجبكم الفيديو. هسه شو اطلب من عندكم؟ تنسوا like واشتراك بالقناة على مود يوصلكم كل شيء جديد اللي انشره، تمام. وبعد يعني محلات انا رحت لها، اكو شغلات اشتريتها بس ما اقدر اقول لكم عنها، يعني خاصة. تمام، هسه اقول لكم bye bye.